Salam alaikum, bonjour à toutes et à tous, salam alaikum. Donc, كنا خزر ما كيقلق كسيدي على البحر les nouveaux logements يعني provisoires. On dit bien que c'est des logements provisoires. يمنوا في كان كيسحابين les sinistrés l'école تامين جوت واحد العربية تبسيه. Aujourd'hui, donc l'opération elle a commencé depuis 6 heures du matin. Tous les services ils étaient là, l'APC, l'Ouali, la Dairo, syndic الزرنطن. دونك سي يفوا على من يمزدان بقيت باللي اسي يعني نفرح كلا كيسميه نورولوجين باسكو كسنتن ديك الدونجي لان دينا لي زون لي ليوني مي سي دي لوجمون بروفيزوار دونك واذا كيثورا سي ان بابيي كي دي كو دي كذا جدن لي لوجمون سون ويك نيغيرز روزاري في كل فون تاتر ريديريجي غير دينا غادي نشكرك غادي نشكر لي زابيتون دو بجايا ولا كي لاني كل واحد لي فامي سينيستري لاندي سن لي زون سوتنو غادي نشكر لي اسوسياسيون لي كيلكو اسوسياسيون يخدمن ويناس الماكلي كي غاردينا يعني تاع زيتن ونشكر داغا لي زابيتون يعني بالذات لي كول تامين جوت واحد العربيه تبسي ils étaient patients صبرن بوندون 10 jours. Il y a eu l'absence des autorités, il y a eu le laisser aller, دوران بزاف. Après 10 jours, le séisme était خدم دشو يخدم يكل دوران mais en fin de compte quand même au fin de après 10 jours تلا la solution عثان يرنت نديني provisoirement ils sont tous contents يعني كاين نزرا كاين qui en tant que citoyen on les a soutenus moralement on dit bien qui personnellement on les a soutenus moralement on زميلات نخمو ماذا زوح نزرا بلي فرحان وفين بلي سي دي لوجمون كوميم دي وسعانن ميم سي دي اف 2 مي فرحان اثن كشمن شويه تنصيوط نلقشنسن ان شاء الله هسا اونفان بور لي بروشين جور هذاك كشمن غير خمنسن ديفينيتيفمون دي كو لي لوجمون هذي اللي نوجدن دين غير زورو زاريف اي جاتير لاتونسيون تورا سي لو مومون عند لي زابيتون دو سورتو هذا نجمع نجارسني كيل بور دوموندي جو دي بيان بور دوموندي l'état des lieux des logements يفرغن باسكو وإذا كيتورا لان 12 logements qui ont été vidés أتنسكش منتن مي قال بارك دو لوجمون داك بقيت نعلم بلي يا دوتر qui sont vides et donc on demande aux autorités compétentes l'OPGI les premiers concernés parce que نواني سعان الفيشيين لي لوجمون يفرغن كل الوالي لان يوساوني كل دنيتا كي بو امشي سقارن دوني لوردر يلعب هذايني وبلي جاغد في كان ليطا دي ليو لي لوجمون يفرغني كل هذه لين جو نسي با دي لين 200 250 300 لوجمون كي سون فيد actuellement كاينين pourquoi attendre ميدان يوجد يغزر وظريف on n'a pas besoin de يغزر وظريف c'est une solution oui mais qui va tarder à venir قارناش 2 mois يكل تايني 2 mois امشي سقارن الديسكور يني الديسكور بوليتيك مي امشي تقارن لا لونغ دو لا سيونس واحد وانا تقارن 2 mois تفكر غير وظريف نزرا الشونتيي ويتفكر 2 mois donc arrêtez de donner des faux espoirs il y a encore des logements qui sont امشي سقارن فيد دايني لا كومون بقايت اروح نتزرن انا ريبرتوري يون سيري على البحر نلقى حداثني ان بو بارتو هذا خمن ليطا دي ليو بدونا نسوفون ويديك كي سون دون ليكستريم اورجونس لان دي جون بريوريتير انا فريمون وحواج ندفون زمرت نسوفغت يون واش تعصت حاشا ماذا يوجد يغزر وظريف نغويت اثن نزرا السييني العباد فرحان واذا كاين 12 الفاميليا ثايا اثن فرحان عجبسني الحال دي لوجمون فيد لي زيمابل وين لاند نزرا بلي دي زابارتمون فيد دونك واش بوركوا اتوندر امي ذا الساعه حاشا ماذا تطرا زلزله حاشا ماذا طرا نعلم ماذا شو وين باش يعني ندشوي لك ونبدو انت زال كوش درواتي كيل لي سوليوشن elles existent لي سوليوشن انت غير فاسنسن ويدا كيطفن لا ريسبونسابيلتي دونك سي ا او تورا كاينين نروح نذزلن ازرن دا شو دا ريبرتورين دا شو يلان فرغن هذا كومونسي نتفكن لي بلو سينيستري لي بلو ديموني وي اكيد هضراني اكيد قرن ماشي كاين كسيد على البحر وجدن يصافينا شحال يندعوا مايا اي تسيثوره اذا شي يعني جان يبلعنين
يزدغنين يثيرن وليو كان نزدغن الغاشي يسوفرين اي تي ثورا دويه كي لي كيستيونمون تي ثورا مشات خان تي لا كيستيون كي سبوز كني دويه كي ثورا كون دوموند اوزوتو اي واش تجي مع حاجه مدين الزلزله تسوفغ ديك سوفغ ديك العرور نوان سوفغ ديك يعني لان وين لي لوجمون اون سي كي يا دي لوجمون فيد on va pas faire des fixettes sur telle ou telle personne mais نعلم بلي يا دي لوجمون فيد ثورا سي المومون انت ريبرتوريم انت اتيني باللي يا 10 سوا ديزون حداذن لان 100 زيدي على البحر لان 3 قصدما لان وينا اتيني ديكزاكت الشيفر اكزاكت وتفكم الي بلو ميريتون اتخدم لي زونكيت نوني كي سون ابيليتي تخدم لونكيت ازان وذا كي سون دون لورجونس اروح حنا خويا سنفكن حاشا ماذا ينعس زلزله تورا سي نعلم بلادي اللي دي ريبليك سي دي ريبليك كي بيف دوري 1 mois 2 mois 3 mois jusqu'à 6 mois même de voir des années donc à tout moment les constructions qui sont déjà fragiles elles peuvent à tout moment être تنير دونك قثوره ديجا بلي جات كومونسين الخدمه قثوره كومونسين الخدمه وتاع السنه يغزر وظريف يبقى يجد باسكو يغزر وظريف مازال هذه الطالو دي تجداره même si malgré toutes les promesses qui ont été faites malgré les promesses scientifiquement parlant elles peuvent pas être prêtes dans 2 mois يعني ثاني غير وين كسمت قلبال نون تورا تلا اون شوز ان دوموندي لي سيتويان داغان يفو انا نصبر يفو داري سافوار تلا الحاجه باللي اون توكا العوام ني عداني كيل وين تلحقد قريب وين مشي سميس مشي سقارن عيني عدان ثورا كان قريب لا سوليسيون تقرب مثلا 2 mois 3 mois 6 mois خير العون 10 سنين نيس يشوفرين كيل مي يلفض صبرا وذيلين وحي وذ ils vont dénoncer les gens هنا وإذا كيتاوين سنة 3 لي زابارتمون وإذا كيوين ديجا كيل il faut وإذا كياس نتخمم البراج il faut ذوي اللعيبه لان وإذا كي لي نيسيسيتو لان لي ميريتون وإذا كنو بلي جا دياوين ماشي غادي يروح حد يسيون يوي ديجا نيغي وساد على المغاكين كي يتحوفوا غادي يخمل اوبورتونيست بغانا بروفيتينغ لا سيتواسيون كاين واذا كاينين يلفو يون هنيك كاس يلفو لي دينونسي يلفو هذا وين اللعيبه هذه يستحقن لا اللعيبه هذه يستحقن بقيت هذا وين لي لوجمون سي سو لا كي دوف افوار دي لوجمون دون لو كادر سوسيال نيغ لا ار بي باسكو يا دوتر بروغرام اللي وإذا كيتاغن جو سي با كي 8 مليون نيغ 10 مليون نيغ وين اخويا واش تاويت سوسيال الا وين يستحقن هذه وين سوسيال غادي يروح هذيك شم سوسيال شتا تروح حتى تشروط تروح حتى انسكريت كلاديل لان دي بروغرام يطن دونك هذا الجن اللعيبه هذه لي بلو نيسيسيتو اسن جن امكان ils vont s'exprimer باسكو لا اون شوز علم باللي واذا شي يحواجن فريمون وتتبين نرى واذا شي يحواجن فريمون والله ما نسياسن وسنسلا ونسلا راه هنا نفرن واذا كني تستحين مي دوي ذا شي الفو نروح نعنثن دوي ذا شي الفو نروح نعنثن نشوف غير ندير لان ils sont dans les quartiers il faut تخمت في لاس لونكات باش نتصفط باسكو واش باسكو تنحشمن دونك دوي ذا شي كي دوف تات رولوجي يعطيكم الصحه السلام عليكم السلام عليكم دريان بقايس واش بدي نهضر جانا سي لا فيريتي اني بدي نهضر هكايا اثن فرحان تليفوني وسانت دار ذا سدا على البحر صافي بليزير نسلي الاولاون نسلاون انا شرت بولتو لي ياخذ مازال دا هنا يثمثنا قنطر نداون مازال لانت سيتي صدما مازال لانت ذاك سيدا على البحر داينين عالمي كي لاقلين كذا يصدغ مازال لانت ذايا شوفها من العيبه ذاي شوفها من العيبه ذاي يشققني خمنسن ماشي مغلي ندير خمنسن شوفها متندور كازي متناي ماذي الناس تحل انا كذا فرحون ولا تونض فاكن قواض غير قرن قواض غير الا لا عجب ان شاء الله تفاني كدريان بقايث وتفغمد والكومبا ذا كومتينيو يحبس مره وديكوراجي مره وخدم مره المشاكل البروبلام د الحق نوني تصدمون ديم على متى قلبان بليك د الحق نوني تصدمون ديم وتو من الحق نون لكن يفانو اذا كاين سيء يزمر راس كذا انا نشوف انا 20 لكن اذا شحال لي فامي دي فانا سيء دوز انت عندك سيده على البحر الحاجه ريان دي تو دوز ريان دي تو تما زمرنا درنا شوف مازال لا تكن دينا جانا لا تكسيدا على البحر شوف انت ماشي مغري ندير خمم في اللسن يمكن قلان تعيش بيا منو ما تزرنو وانت تعيش ربيا هكا ثم هذا يبغى ديني ان شاء الله فرحني كدريان بقايث سورتو لا ولايان بقايث نطرن مليحه كي ندينا وسانت تيمغارين عرضيغ سدواوي السلالات وحقر صلا طونسيو اي ما عزيز نبغى نرنو نصفرحهم وني بغانا دي هضرنا ما بسم الله السلام عليكم صحيت دريان بقايث
مي هذاك ومربي مي هذاك ومربي خزر معي مغبانه يمساكيت يخامن بالعلون انا نتمنطرن اقليكم تهضر من الواحد يوني دي فانكارو كازمو وثغن كي 18 سنه قالوا كازمو والحمد لله فكان يدخل ارتورا مازال تروح في الغاشي غير مساكين تو يزقل لي برك يزقل لي برك لا الصلاه الفيسبوك تمطوط مسكين تسالو ذايا ويعني وستقيض مرة ربي يعني تمطوط في الساعه الدريه هي توري تاع السماره حشمت الزلزال وتاع السماره شوفوا انت لاني خامن فرغن بارتو لان حداذن لان دايل فرق مايني فرق متولا الموجد وتخزر مال على خزر معوض مربيه انا مي متس يعني ون الطوفان يسني غير متسميس تنطلي لي عجبك طراد ما تخزر معوض مربي خزر مع الواش ولا يواشو باسكو لاني خامن لو كان ولاش هاد قيمن معليش هاد صبرن ولاش الا الموجد سربيب اثن مازال يزوح قسطاد مازال يحدد يريد النجمو لا انت ذايا اك وصل سران تجم تورا بالعنت اي تورا تي حمامين تورا لابارتمون راه شمت كان لي 9 طوميز دفكان ترك هذايا والغاشي مساكيت لا العباد نخدمنا راه كان سيني مليان انسر ديوي مسكين سيني مليان 3 مليان يسعى 3 4 دريه دا مغبون مسكين قبل هذه يقطله مع الطلاب ايوا شو باش غادي يصور الحلق اللي كان يا ولدي استنى الجيريا شكا الجيريا لا الضروال لجمو تا يور ذيك صاربين بزياس المره دا شكوني وانا كيا تقول الله قاض مربي قاض مربي من دم الا زوح اللي استعف كمل غاش هذا الصغار شو ذي العجبي وكون غتنطر يعني القاده هي وكون غتنطر من الدنيا اتنلوط في التركان غير الكل انا قل عزيب وما عمرت نساتن ويلكل يعني توثين فلاس نحطوا قاض مر ربي اش راكم دين راكم دي ربي ان شاء الله هذا ما كان الله فيك يا وني فانا ذي هضر ايوا شي انا مورا السلام عليكم السلام عليكم يا جماعه جماعه عندكم بون كاين دايا خنا صحاب لا بيسي وصلنا كنا نلعب الدايا يخمن وسانرا يخمن نلعب السينو وسانرا يخمن نلعب السنه ما كاين غير سيد حانكين صحاب تمين جود غير تين حال وزيما غير على السيستم تمين جود ما زمرا وتواصل كي يجي فريمون بو ديبا اسي كاين لي باتيمون سوسيال لان لي باتيمون سوسيال سير بحال داي هو غير لا يكون طول وزميرة على كلمه مشكل عمر وينك نيكي كي خدام يعني لابيش وزميرة يكوميا سون زاري او كان حساب سربيم السلام عليكم تفضل ايا الله فيك دونك كنيست ولا ما قال هذاك مدينه الجهه نستيذ عليه البحر لانت 12 تواشولين يدوين عرضين اهز غنداين الوركو مازال دي سونتاني راجون ميم سي لانت دي سونتان لوجمون فيد على ساكي مدينه نوكايث مي توجور كمان اهنت فرقا كان جوست 12 كان تواشولين قلام فريمون دونجي ضم القران واذا كيطنين الناس صبرت راه يوجد يود غير و بليزيور اللعيبه اللاويلين في كيث يتسقسين ايواشو في ذاك النافي تقوم انت تفرقم الوركو بنانت وجدن صافي تيزاني ايواشو لازم نرجو على ماذا يوجد ومكان ينوض غير اعثاو مع الواد غير اعطيكم الصحه اوني توجور جلسيت ان لافون الحقوره تنمير ثنون